أيها المسلمون، لقد انقضى عام من أعماركم، لقد انقضى عام من أعماركم، عام كامل قد انقضت أيامه وقوضت خيامه وانتهى بما أودعتموه من أعمال. عام كامل دونت فيه حسنات وسجلت فيه سيئات، ووثقت فيه أعمال العباد، وثقت فيه أعمال البشر. قال سبحانه وتعالى: يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد. عام كامل سجلت فيه كلمات، ودونت فيه نظرات، وحفظت فيه السيئات والحسنات. عام كامل اقترب فيه أقوام إلى الله وابتعد فيه أقوام عن الله. عام كامل اجتهد فيه قوم بطاعة الله وغفل فيه قوم عن عبادة الله. والملائكة يكتبون والملائكة يكتبون والملائكة يكتبون والملائكة يكتبون والملائكة يكتبون وإنا إلى الله صائرون، وعن أعمالنا مسؤولون، وعلى ما قدمناه محاسبون ومجزيون. قال ربنا سبحانه: أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون. بلى ورسلنا لديهم يكتبون. عباد الله، لقد انقضى هذا العام من أعماركم، لقد انقضى هذا العام من أعماركم، وستنقضي أعماركم كما انقضت أعوامكم. وينبغي للعاقل أن يتنبه، ينبغي للعاقل أن يتنبه وأن يتيقظ وأن يستعد للقاء ربه، وأن يعلم أنه وإن طالت به الأيام إلى الموت يصير. وينبغي له أن يعلم أنه وإن طالت به الأيام إلى الموت يصير، وإلى الله المصير. خطب عمر بن عبد العزيز رحمه الله فقال: أيها الناس، إن الدنيا ليست بدار قرار. أيها الناس، إن الدنيا ليست بدار قرار، كتب الله عليها الفناء وكتب على أهلها فيها الضعن. فكم من عامر عما قليل يخرب، وكم من مقيم عما قليل يضعن.